من ثمرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إنها سبب لتثبيت القدم على الصراط والجواز عليه صلى الله عليه وسلم. غرغرة لالتهاب الحلق. بالطريقة دي نأتي بكوب نضع فيه معلقة كبيرة من العسل نحل، ونعصر عليه ليمونة متوسطة ومعلقة صغيرة من زيت الزيتون، ونغرغر بها عدة مرات في اليوم. فتعمل هذه الغرغرة على قتل الميكروب مع أخذ المضاد الحيوي وخافض الحرارة اللي كتبه الدكتور. وللتخلص من البلغم وتقليل حدة السعال نعمل الطريقة اللي هقول لكم عليها. ناخد 7 ورقات الغار، ورق اللورة، ونضعه في إناء، ونضع عليه 2 كوب ماء، ونضعه على النار، ونتركه بعد الغليان 5 دقائق، ونرفعه على النار ونستنشق بخاره، فيفيد جدا في علاج البرد والإنفلونزا والسعال الشديد، لأن ورق الغار مصدر غني بفيتامين سي.